عند ذي الجلال كثرة ذكر الله تبارك وتعالى. فقد جاء في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم، وخير لكم من إنفاق الذهب والورق، وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم. قالوا: بلى يا رسول الله. قال: ذكر الله. ومن أحب شيئا أكثر من ذكره، يعني ولله المثل الأعلى. من أحب المال تجد مجلسه يكثر من ذكر المال والتجارة الفلانية والبيع الفلاني والشراء الفلاني. من أحب السيارات وهكذا. فمن أحب الله أكثر من ذكر الله. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا، هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. وما ذاك إلا لأن الذاكرين الله كثيرا والذاكرات هم دائما السباقون إلى الله في ميدان السباق إليه سبحانه. لذلك يقول النبي عليه الصلاة والسلام: سبق المفردون. قالوا: وما المفردون يا رسول الله؟ قال: الذاكرون الله كثيرا والذاكرات. لأن الذكر حياة للقلب وطمأنينة واستقرار. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. لأن الإنسان إذا أكثر من ذكر الله اطمأن قلبه وارتاح. والذكر حط للأوزار وذهاب للذنوب. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: من قال في يوم سبحان الله وبحمده 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. ولم يأتي أحد بمثل ما جاء به إلا أحد قال مثل ما قال أو زاد. في يوم قال سبحان الله وبحمده 100 مرة، كم تأخذ هذه؟ لا تأخذ شيء. لكن المسألة هي أيها الأحباب توفيق. أسهل ما يمكن من الأعمال الذكر. فالإنسان يقول وهو جالس وهو مستلقي وهو نائم وهو في السيارة وهو لا يحتاج أن يتهيأ له. لكن المسألة مسألة توفيق، والموفق من وفقه الله. والذكر شيء هين يسير على اللسان، لكنه عند الله في الميزان ثقيل. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. النبي عليه الصلاة والسلام يقول الصحابة: كنا نعد له في المجلس يستغفر الله ويذكره أكثر من 1000 مرة. وهو النبي صلى الله عليه وسلم في المجلس أكثر من 1000 مرة. قد يمر الإنسان اليوم أحيانا مجلس مجلسين 3 قد يغفل عن ذكر الله. وهذا الذكر حياة للقلب. ومن يتأمل حال المسلم يجد أنه في ارتباط دائم مع الله. إذا أراد أن ينام أذكار النوم، وإذا استيقظ أذكار، وإذا خرج من بيته، وإذا دخل، وإذا أكل، وإذا شرب. في الصباح أذكار، وفي المساء أذكار، وبعد الصلوات أذكار. في كل حال الإنسان حتى في الحج وهو في عبادة عظيمة إذا خرج منها رجع كيوم ولدته أمه. إذا قال الله: واذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. والحج في ذاته تلبية وذكر الله، وهو عبادة عظيمة يعني تمحص الذنوب. ومع هذا مطلوب من الإنسان أن يكون في اتصال مع الله وذكر له سبحانه. ومن أعظم ما يذكر الإنسان به ربه قراءة القرآن. فالقرآن هو أحب شيء خرج منه سبحانه، وأحب شيء أن تذكر الله به هو أن تقرأ القرآن. من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة ب10 أمثالها إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة. كم في القرآن من الأحرف؟ لو قرأها الإنسان وتدبرها لوجدها في الميزان. وما ذاك إلا لأن القرآن، النبي عليه الصلاة والسلام كان يداوم قراءة القرآن. الصحابة حتى سمي بعض الصحابة بالقراء. لماذا؟ لكثرة قراءتهم لكتاب الله تبارك وتعالى.
ومن أعظم ما يذكر الإنسان به ربه أن يعظمه بذكره سبحانه بالتوحيد. التوحيد هو منجاة من الكرب، لذلك كان الدعاء الذي يذكر به الله تبارك وتعالى وينجي من الكرب توحيد، ذكر له سبحانه لكنه توحيد. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب العرش الكريم. هذا تعظيم لله، توحيد. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: دعوة ذو النون، يونس عليه السلام لما خرج مغاضبا رمى نفسه فالتقمها الحوت. ماذا قال فيه؟ ما قال، هو في كرب الآن يريد النجاة ويريد الخروج، ومع هذا قال: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. توحيد لله. ماذا قال الله؟ قال: فاستجبنا له مباشرة. وقال في سورة الصف قال: فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. لا، كان ذاكر لله، لأنه كان يكثر من ذكر الله. قال: لولا أنه كان يذكر الله للبث في بطنه. لكن الذكر لله منجاه من الكرب. وأفضل الدعاء وخير الدعاء هو التوحيد، أفضل الذكر هو التوحيد. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: خير الدعاء دعاء يوم عرفة، وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله. هل هو دعاء؟ الإنسان محتاج مثلا إلى الولد، قال: لا إله إلا الله، أذكر الله بالتوحيد، فاستجبنا له مباشرة. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا وإياكم من الموحدين ومن الذاكرين الله كثيرا والذاكرات، وأسأله سبحانه أن يجعلنا وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.